علي ما علي. لا وحده لونها كيوي. ابشر ابشروا يا شباب، ابشروا. ايه رامي، ابشروا يا شباب بعرضي، ابشروا، صوروا ال live، صوروا ال live وانشروه، وقولوا هي سيارة رامي عبد الله. ابشر، يلا يلا يلا. حلو هيك حمودي. ابشروا. لا فرجينا السيارة نظامي، ما بقوم مشان الجنط. انت حماش بك جردون، بدي اقوم مشان تفرجينا الجنط. أبشروا. ألف طلب مثل الطلب يا شباب، ألف طلب مثل الطلب. ابشروا يا شباب ابشروا. وهي سيارة رامي عبد الله. ما مبينة؟ ايش ما مبينة؟ اتحدى بندورة هيك بهي عتمة. ها ها ها. ما عم بيشتغل الضوء ليش؟ خليه يشتغل العرس، ما عم بيشتغل. اصبر شوي شغل لك الضوء. ايش يا شباب، انا بخبي عليكم شيء؟ مو عيب؟ ها شلون ما له صفة جنب بيته؟ ممنوع باوروبا تصف سيارة جنب بيت حدا. ها ها اقسم بالله، اقسم بالله الي، بس ما عم بيشتغل الضوء. ها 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 شايفين؟ هاي سيارة رامي عبد الله دوج، شفتوا؟ ايش اسمها هاي؟ دوج، بس هاي بتحلموا انه تشوفوها. هاي في وحدة ثانية؟ بس هاي بتحلموا انه تشوفوها. ترى متجنطة مبينة فخامة ابن حرام. قول ما شاء الله، هاي بتحلموا تشوفوها هاي. شايفينها؟ ولا خليكم بالمنام، بالمنام تشوفوها بعرضي. ها هاي سيارتي، ها شوفوا. هاي القديمة ايش دخل هاي؟ في وحدة، في وحدة لونها كيوي. قل له شوفنا اللي جوا. خرا. بس هاي الجبل ما فرجينا، ابن الجبل، ابن الجبل ما فرجينا. ها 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 ها. ايش والله مبين شيء رانج روفر 2021. كرتون. افتح، ايش افتح؟ هاي لامبورجيني، اذا ما هي لامبورجيني عيب علي. لا ما هي لامبورجيني، عالية. اذا ما لامبورجيني عيب علي. عالية يا جردون. لا ما عالية. لا لا لا، ها تعال. بي ام، بي ام. لا. ها؟ بي ام؟ لا. طيب بدي افرجيكم شغله. الثاني ولو؟ بدي افرجيكم شغله، اذا بتحزروها اكيد بدك تعرفوها. استنى شوي. اها. ايش بك جردون ناكله؟ ما بعرف، ورجينا. ايش هو هذا؟ رايز، راز، هي شو اسمها؟ روز رايزر، ما؟ لك انت اسكت. ايه هيك واجهتها. لا بتاع بوكس اسرع. لك ايه ايه طلع وشه عريض. اللي جنبك خبرة. اللي جنبك خبرة. شفت شلون بعرضي؟ ليش شايف لك جحش؟ هي؟ ايه هي. ها؟ انا بعرف سيارات طنيري. ها؟ سيارتي. هي مبينة من جنطة جربانة. لعبتك. طب يلا رامي فرجينا اياها. قلت لي دخان بدل عصبت. هات الدحة جنبك. لك هي دواليب عراضة، دواليب كبار يا زلمة، فعلا فوق الدواليب. روز رايزر هاي. تلا دواليبها ما اكبرون. ايه روز رايزر. عالية هي، مو عالية يا رامي؟ طب قول ما شاء الله. ما شاء الله، اللهم صل على النبي. طيب رأي افرجيكم. والله انك كفو. فرجينا. بدي افرجيكم بس تبيت الدولاب هون محل ايدي. اها. بي ام. كذاب. بي ام. كذاب كذاب. خلص فرجيكم. فرجينا اياها كلها. انا شفتها مرة. خلص. هات الدحة. بي ام خلص، عرفتوا؟ بي ام ايش؟ عبت لك. ارتحتوا؟ لا لا بي ام. كذا وحدة فيه. لا. بي ام ايش؟ اس M5. ايوه. ما شاء الله، اللهم صل على النبي. بي ام ايش؟ بي ام ايش؟ خلص M6. اكثر من هيك خلص. X6. بي ام X6 ما؟ X7. هذا بس اورجي سيارات X 7 7 ولا 6؟ ما هو هذا اورجي ايش سيارات هاي فين؟ انا ما بفهم انجليزي. ابدا. لا بتقدر تفرجي سيارة. 7 7. برتاب ها؟ لا ضربنا عين ايش بقى؟ يلا. ارتحتوا؟ اقسم بالله، اقسم بالله لاني بحبكم والله العظيم. مشان بس اريحكم شوي. BM سيارتك. ليه ما بتجيب بطح؟ اه؟ ترى احلى شيء بهالدنيا البطح. لك حبيبي يا روني. لا لا ما بركب الا يكون شيء راكز، عرفت؟ السيارة ما هي راكزة ما بركب. والله يا رامي هاي السيارة، ها؟ هاي السيارة ما تنزل فيها على تركيا. لب عينك يا حب. مين هذا؟ رون رانو. لب عينك رانو. على فكرة ال X6 انا ركبانة، بدلتها على ال X7. عبولو ما في X7. X7 تفصيل تفصيل. قولوا ما شاء الله يعني يا شباب، الكل يصلي على النبي. يعني تفصيل، عرفت؟ انا لب عينك روني. هذا روني، شلون روني؟ شلون روني؟ شلون روني هذا لا جديد، هذا مو روني الثاني. عيوني يا روني، الله يعزك. بلا في والله يا ابو يا ابو يا ابو غفران ما بعرف. لا لا ما حدا راكبه كثير، ما حدا راكبه، غالية السيارة. 2021 22. ما شاء الله. يا اخي طالعتها مشان ارتاح يا زلمة، اقسم بالله. انت بتختار اللون والهاي ما؟ اي انا كل شيء. ما شاء الله. يا زلمة شو ضليت عم بستناه انا؟ اذكروا الله يا شباب، اذكروا الله. ما شاء الله. 170 ألف دولار سعرها. جماعة كندا كلهم راكبينها. غلطان، لا غلطان. ما بعرف، بس في ناس بكندا راكبين هيك سيارات. حقها مليون تركي. وكل الله بشريك. بتركيا هي حقها بلاوي. لا هلا تركيا حقها بلاوي. مليون ونص ما بتجيبها. ولا مليون ونص، اكثر. انت عندكم بامريكا رخاص سيارات يمكن. منن رخاص، اشتريتها من المانيا، من قلب المانيا انا. روح بتركيا السيارات غالية. لك يا زلمة عندنا السيارة هون ايش اسمه؟ السيارة العادية بتاخذها هلا ب 200 300 ألف تركي. العادية. أنا كان عندي ال X6، سويت تبادل، بدلتها، عرفت؟ صبرت عليها لبما اجتني هاي. بدك تنزل فيها على تركيا؟ هي بدي انزل فيها على تركيا؟ ما بنزل الا بالنمبرجيني على تركيا، وها الا بسيارتي النمبرجيني. هاي شد على الشوارب. ها جبل ابن الجبل، والله ما بعرف. افرجيك النمبرجيني بدر. عندها؟ افرجيك اياها. فرجيني عقبال ما يطروك عينه. لولا لا تفرجيني، لا تفرجيني. لب عينك روني. فلما يتروك عيني بعوجوك بعوجي. كيف فرجينا؟ خلاص بصور عليها كله. مع انه انا ما بحب اطالع، اقسم بالله. لازم تشحنها شحن اذا بدك تنزل على تركيا. ايش شحنها؟ 900 دولار. بدر هي اذا جيت انا فيها تركيا مثلا، تجي انت يا اخي تقرب هيك راسك من الشباك، بفتح الشباك طق بطقك الكاب. بقول لك بعد على السيارة جردون، طق بطقك الكاب ولا بعد لك. اخير ربك يا روني. اذا اجى ابو الموت يطلع فيها. ابو الموت لا، بفتح له البوكيت من ورا، بحطه بالبوكيت. ارجينا. قطعت الكهرباء، قطعت الكهرباء. يا شباب انا قبل ما ادخل على اللايفات الحمد لله الله مفضل علي، ترى لا تفكروا انه والله العظيم يعني من قبل، من ايام وقت كنت افتح اليونان، الحمد لله بفضل الله. الدعم محبة يعني، ما هو اكثر. الله يرزقك رامي. 1200، ايه 1200 يعني هيك مش يعني بالحدود. ما بدك تسامح عمورة؟ مين عمورة؟ سعرها بأمريكا 75,000 دولار، أقسم بالله براس أمي أنا شرة. إذا من جديدة ما ماشية أنا شرة ب 75، أقسم بالله. وب 100,000 نحن شرايين، 100,000 شرايين، 100,000. 100,000 دولار؟ 100,000 دولار شرايين هلا في الوقت هذا، في الوقت هذا شرايين. ما في سيارات مثل هاي. ايه شو حق الدولار ليه؟ منطقتي كلها ما حدا راكبه يا زلمة. شو حق الدولار؟ يعني ولكن هو بقول شاب 75، قلت له انا وانا شراء 75,000، نحن شرايين 100,000، نحن شرايين مو 75، 100. هاي بتركيا حقها يمكن 3 4 نص مليون دولار او اكثر. لا بحكي معك والله يا زلمة، اذا اشتريها من المانيا شو بدها تكلفك؟ ما هو من تركيا تفتح عليها جمرك وهالزبطه خيو. تركيا غالية. تركيا السيارات غالية. كلام بدر صح والله محمد. بدر فطست من الزعل. سعرها بألماني 50,000. ما بعرف. ايه بتركيا كلها غاليين تركيا. لا السيارات ليه نار، ليه نار. هلا بتركيا كله بطاطا. ترى شاب 100 دولار، ال 100 دولار شو بتسوي عنا بتركيا رامي؟ 14، ال 100 دولار بتساوي 1400 تركي هلا. شد على جوجل حقه، شوف بشرفك، اكتب BMW X7، شد حقه عندكم. سيارة عنا. لك حاج رامي، هلا افتح لك مطار وينك؟ ما في. X7. ايه ليه ما بزبط؟ عم بحاول نزلت لك طيران ما بزبط رامي. شبه حالك جردون. عمرك. جمرة غالي هون. ماشي. المانيا 75,000، ما بعرف والله. 130,000 دولار بالنرويج، دولار امريكي. النرويج ايش مصراتها يا شباب؟ دولار، ما دولار بس مو امريكي. ما كرون، بالكرون، بالكرون، ايوه ايوه كرون. okay. ما حاطين سعرها بتركيا. عم بيطلعوا لي، ما عم بيطلعوا لي 2022 كرون. معلم انا كنت عم بستناها ب 2020. طلع هي نفس سيارتك على التمام. نفسها على التمام هي. نفس اللون. ولكن انا معدلي، يعني معدلي عرفت. 2 مليون، 2 مليون كرون بالدنمارك. شو قد يعني 2 مليون كرون؟ ما بعرف شو الدولار. 4 مليون تركي سعرها. اذكروا الله يا شباب، اذكروا الله. كاتبين سعرها. شو حق اخي يا تركي؟ ما هو التركي كاتبينه بالدولار. 170 ألف دولار. 200 ألف دولار. والله ما بعرف، ما بعرف كم والله. 200,000 دولار بتركيا ما؟ ها هذا من سوريا. ايش سيارته؟ BM ما؟ BM ما؟ باع بس BM. ايش هي BM؟ ايش كانت؟ يمكن والله نسيت. X5. ايش هي؟ نعم كنت اقسم بالله يا بدر، اقسم بالله لولا انا اصور على سيارتي بخليه ما يركب السيارة ويصور فيديو بشرفي. عم بقول لك حقها بتركيا، بتعرف شد عنا حقها؟ على التركي حقها مليون 20 27 مليون تركي. شو سعر هاي ال M5 شباب؟ ما حقها شيء، 500,000 600,000 تركي. والله وقت كان ينزل فيديوهات على السيارة اقسم بالله مرتين ثلاثة صور فيديوهات على السيارات، بس قلت لا ما بدي، ما عندي هالشغلة انا عارفها. بس انا خلص يعني من كثر ما الناس اخيو خلص يعني قلت طيزت خلي ايش يعني، واما بنعمة ربك فحدث. ايه باع مشان عيلته. ليش؟ لما يمشي بالشارع بيعرفوه، بكون معه عيلته بالسيارة، فمشان ما يصورون الناس بالشارع. اشترى ميتور هلا ب 400,000. ميتور؟ ايش الميتور هذا 400,000؟ ميتور كبير. في ميتور هذا ارجل من البطح. ها؟ ارجل من البطح، ميتور عالي تبع سفر. Harley؟ ما بعرف، لا مو Harley، ميتور BM. BMW ببريطانيا 85,000. ال BM 5، ال BM 3 بتشيلهم بتكبهم بالحاوية بالمزبلة. شنين؟ ال BM X5 و X3 بتشيلهم بتكبهم بالحاوية، بالحاوية بتشيلهم. القرش لما اجى على تركيا كان معه سيارة مرسيدس حقها 6000 دولار، العالم دوخت عليها. بشرفي وقفت على مرسيدس 2000 اخيو 2022 بشحمة، شو حقها؟ 250 ألف دولار. طلعت هيك قلت خلص، فتلت ظهري وطلعت. قلت له مين كان معي بوقتها؟ جيسي. تطلع يا زلمة عن طيزنا كب عاش يا زلمة، سيارات زبالة يا زلمة. ال BM احسن من المرسيدس ليه؟ لا انا ارضى بركب BM يا زلمة حمار. انا ما ركبني ال BM غير في ابو احمد. احسن من المرسيدس. مرسيدس حلوة انا بحبها، بس ال BM لها هيبتها يا زلمة. وبتمشي BM. لا ما نحسيت إلها هيبته ال BM. انا بحب السيارات العالية. سيارتي اغلى من سيارتك. ايش سيارتك يا عمار؟ ايش سيارتك؟ عمار ايش سيارتك؟ ايه في مرسيدس 2022. شو رايك بال X6؟ ال X6 حلوة ابو شريك يوسف، حلوة ال X6، حلوة ال X6 شبابية يعني انه، بس هي انا اخذتها كبيرة. ال X7 7 ركاب. انا عندي سيارة دايو ماتيز، تعرفها؟ عليهم وجهها مرعب. طيزة تقول طيز جي جي. البرش، ايش البرش؟ يمكن تيتو عنده برش يمكن. والله لا تيتو، تيتو هون بال live يمكن قال له هاي سيارة. قال لي يا زلمة انا معجب فيها خلص. انا كامري. الكامري حلوة كمان. ال X7 ببريطانيا 85، نفس اللون سيارتك، تقريبا 130 ألف دولار بتطلع. الله يرزقك ويعطيك. الله يسلمك يا رب. اللهم امين. هي class والله المرسيدس حلو. المرسيدس حلو. G-Class عنده ابن سوريا هلا، مرسيدس G-Class. شو السعر خيو؟ ما بعرف. لك مرة انا فت على بس ابن سوريا ممنوع تعلق اذا ما بتدفع مصاري. مزبوط. انا لاني انا لاني انا زلمة غيور. 250 الف ايش؟ 250 الف دولار. ها؟ أنا عندي 125 ألف. ليه؟ ال G-Class ب300 ألف دولار وأنت طالع. مستحيل يا حب، مستحيل يا زلمة. أمير إذا أنت بال live بعت لي من الرقم الثاني. بلا 250 ألف دولار G-Class. ايه لا يا زلمة، لا يا أخي. ال G-Class اشو شباب، ألماني ولا اشو؟ 20000 ألماني. تعارض الألماني. والله أحلى سيارة سيارة أبو الموت. G من بعد سيارة أبو الموت ما في. شوي شوي G-Class. G-Class اشو شباب؟ مين شاف سيارة أبو الموت؟ G-Class اشو شباب؟ 2022. G تركيا السيارات عنا نار. 63. ها سيارة أبو الموت يا زلمة، الخرز المحطوط فيها حقه هذيك الحسبة، ايش عم تحكي انت؟ 2000 وشقد؟ 22. 2022 عنده؟ ايه الخرز بس المحطوط تبع ابو الموت بيطلع ب 25000 تركي، ايش عم تحكي؟ مزينة حيطلع كلها أضوية أصلية ألمانية، الأضوية بعكسوا بالليل. وخرز مشتريه من عند أبو حمدو. ما نزل 2022. لا بنزل إذا بدك توصلها توصاية. أنا عندي 2022، 2021. طيب شوي. تركيا الجبل، الجبل بتركيا غالي، كل شيء غالي بتركيا هلا، كل شيء بالنار. والله ما بعرف ليش تركيا، اني يمكن جمرك تبعها غالي، ما بعرف الترتيب، بس كل شيء غالي. حبيبي عمار. ايه الجمرك السماء انفجر روحي. 70000 دولار. ضايع. بتركيا غير روحي. G-Class 2018 حقها 70000 مع التخفيضات والهذا معلم discount، يعني في اكيد تصل يعني تقريبا 65000 يعني. بس 2000 ضايع شوي. اي والله يا ابن الامارات. هي 2022 صح؟ مستحيل اقسم بالله. 2021. شوف ليك. غالي غالي. كم؟ شاد 80000، 90000 دولار. 70000. هلا قدك 70 هي 2000. ها مو هاد مرسيدس هي جحش. صعب تنمر. ايه صعب. مرسيدس هي؟ لا لا طيب مرسيدس GG مزبوط. لا G-Class. Okay okay.